نستمع تاني لمطربنا الجميل المطرب رضا احمد. ايوه دي حاجه رضا حاجة بالفشل. لا حاجة بالفشل حلو شوف لا دي حاجة بالفشل. قالك لي فريدك يا ولد عمي تعدو جيل العسل سائل على فمي وقالت لي بريدك يا ولد عمي تعدو العسل سائل على فمي وعلى مهلك علي بحمي ضمي على مهلك علي لما عجلات غندريو في عشق البنات قطنا باليوم رمبيلي وعجلات غندريو قدمت شكوتي لحاكم الخرطوم أسجل جلستي لما القيامة تدوم. قولوا سألت ايش الاسم غير بناتنا عمال قمصة بعين رطاب والباقي ده لحمال. سألت ايش الاسم غير بناتنا عمال قمصة بعين رطاب والباقي بلا حمهان. يوم نتهت علينا بيدها النعمان قلت نعم ثلاثة خمس نعمان ونعنا عالجيبة بس كبير حيطان شجر المصطلح دلل على عيدان يا معبد بها ثلاثة وثلاثين طار ما عينا رأى ما مرد على بكار يا معبد دهب ثلاثة وثلاثين طار ما عينا رأى ما مرد على بكار يوم طلت علينا الكل وجعه سكارة سقطت بالحليب ما بينت له عطارة خضارك زي جنينة وطارة حتينة عودك في مشيته عن لون حنياك عظامك لينات تجين على التانيات تانية واتنين تلاتة أربعة خمس تانيات لما النسيم بيعدي بيشعر حبيبتي بسمع بيقول وعطولك الهدية اللي ما تلمسك بتقول عايزاني ليه لما تقولي
عشاك بس يمشي واملى الكون. آه يا نجمة كل ما ضيّرها يلمس حبر يعلى ويتحول للقمر. بكتب حروف اسمك بحبات الندى على كل أوراق الشجر. ويا نجمة كل ما ضيّرها يلمس حبر يعلى ويتحول للقمر. بكتب حروف اسمك بحبات الندى على كل أوراق الشجر. مين اللي يقدر يعشقك؟ مين اللي يقدر يوصفك زي أنا يا حلم نفسي تحلم كل القلوب. يا على إحساس شدني خلاني ندور خلاني أحس إني بشر. عايزاني ليه لما تقولي لي بعشقك مصروفش ولا الكون. شكرا ليك.